بعرف شو بدي جاوب. حاكم مصرف لبنان السابق رياض سلامة رح يطلع بكلفة 20 مليون دولار من الحبس. شو رأي الشارع اللبناني؟ خلينا نشوف. هذا اثبت انه هو حرامي. هذه كفالة حرام ب 20 مليون، يعني سارق النهب بالبلد ولا عم يطلعوه هو وشركائه طبعا. يعني انا برايي اذا بده يكون في حساب بيكون حساب على الكل، مش شخص واحد يدفع الثمن. هيدا رايي كمواطنه لبنانيه. ما بعرف شو بدي جاوب. هيدا لحاله جواب. والله ما بعرف شو بدي جاوب، غلط بغلط. طلع رياض سلامة بكفالة 20 مليون، لأنه نحن كنا متوقعين من العهد الجديد إنه ضد كل شيء في بعد فاسدين، وهو اللي أولهم رياض سلامة وآخرهم يعلم الله مين. كل الطبقة اللي كانت على أيام رياض سلامة كنا مفكرين إنه ينضبوا كلهم بالحبس، بقوم بيطلع ب 20 مليون. شو رأيك؟ المصاري اللي سرقوها بردوها؟ طلعوه، بس المصاري اللي سرقوها بردوها؟ ما يردوها، فمثل ما هي حتضل. بس 20 مليون لازم يدفعوه دم قلبه. هذا 20 مليون كثير قليل بالنسبة لي، ما لازم يطلع أصلا. No comment.